مرحبا بكم مشاهدينا الكرام وين ما كنتم. معكم حياة نية. الوصفة تاعنا لنهار اليوم راح تكون تيراميسو او كافي. لهذه الوصفة لازم لنا 4 حبات بيض، كاكاو، قهوة، 150 غرام تاع السكر كريستاليزي يعني سكر عادي، وعندنا 190 غرام. هي نورمالمون هذه الوصفه تندار بالماسكاربون، لكن اليوم حنا حنديروها بلو فروماج ريجيم، لانه الماسكاربون باهظ يعني شويه الثمن تاعو وماشي بزاف الناس يصيبوه. دونك اليوم نوري لكم طريقه نخدموا بها لو تيراميسو بلا الماسكاربون. وعندنا لي بسكوي كويير يعني لي لونغ دو شا. فوالا نبداو بسم الله. La première des choses اللي نديروها راح نسيباريو لي جون من لي بلون. بسم الله. تسمى ناخدو لي 4 بلون دوف وحدهم و لي 4 جون وحدهم. فوالا فوالا نضربوا لي بلون تاعنا نطلعوهم اوناج. فوالا بسم الله. لي بلون تاعي طلعوا اوناج. يعني باش نعرفوا اذا طلعوا نشوفوهم بلي شايدين لا تيكستور تاعهم، ما نديروا هكذا ما ينقلبوش. نديروا لهم فيلم ترانسبارون نحطوهم في لو فريغو لو طون. لازم توجور تعرفوا بلي كي طلعوا لي بلون اوناج، اذا ما كنتوش تستعملوهم تو سويت نديروهم في لو فريغو باش ما يعاودوش يطيحوا لنا، حتى الوقت وين نجي نستعملوهم نجبدوهم لو فريغو. دوك ناخد لي جون دوف تاعي اللي قلت عندنا 4 حبات بيض، كنا خدينا لي بلون طلعناهم اوناج، وناخدو لي جون نضربوهم مع لو سكر. ناخد لو سكر تاعي نزيدو فوقهم ونضربوهم مع بعض. كي بيض لنا لو ميلونج تاعنا يعني السكر بهذه الطريقه مع البيض، ناخذ قلت عندنا حنا حنعوضوا لو ماسكاربون اللي هو الماسكاربون هو جبن ايطالي، لكن حنا اليوم ماش نستعملوه. راح ناخذ جو فروماج ريجيم، قلنا عندنا 190 غرام، نزيدوه فوق البيض تاعنا ونكملوا نخلطوه حتى يولي عندنا ناباغي ليس.
جوست باش ما يقعدوليش لي غرومون. فيريفي لي باروا. فوالا. ناخذ لي بلوناج تاعي اللي درتهم في لو فريغو. لازم توجور كي ديروا حاجه في لو فريغو ديروا لها سيلوفان ولا يعني تغطوها بكش حاجه بور ليجين. ونجو ناخذ شويه من لي بلون اون نيج. مع الاول نخلطوا بالخف يعني بور ديتوندر لاباري تاعنا. نقدروا ميم او ديبي شويه برك بالفوي، يعني هذه لا بروميير كونتيتي اللي درنا. لو غاست تاع لي بلون نزيدوهم بالعقل باش ما يطيحولناش. فوالا نكملوا لو غاست تاعنا بالعقل. نديروا لي بلون شويه بشويه ونجو نخلطوا يعني من برا للداخل بالعقل باش ما نكسروش لي بلون تاعنا. خاطر لي بلون ناج هما اللي يعطوا داك لاسبي موسو نوتر كريم. نكملوا نحركوا بالعقل حتى وين لي بلون تاعنا ما يولوش يبانوا، يعني ينمزجوا مع لا كريم تاعنا. يعني يولي يستعمل جبن الماسكاربون المقادير ما يتغيروش. اوليو ما انا درت 190 غرام تاع لو فروماج ريجيم، هو ما عليه غير يدير 190 تاع لو ماسكاربون. يعني نحاولوا بلا سباتول تاعنا نمسحوا بيان لي باروا تاع لو كود بول تاعنا باش كاع لا كريم تاعنا تتخلط مع لي بلون. فوالا تالو رماركي وانتوما تخلطوا بدا يولي موسو كيما راكم تشوفوا. فوالا une fois les blancs ما يولوش يبانوا ما نخلطوهاش بزاف. فوالا نديروا لها aussi un film transparent نحطوها في لو فريغو لو طون اللي نوجد لي بسكوي كويير تاعي. انا حندير لو تيراميسو تاعي في قالب من هذا النوع. دونك واش حنحاول ندير يعني ناخذ لي بسكوي كيير تاعي ونحاول يعني نعطيهم اون فورم ريغولير، يعني نقصلهم لي كوتي تاعهم باش في لومبورط بياس تاعنا يجونا بيان دروا. فوالا تقدروا تاني ديروها في مول بزجاج ولا كيما حبينا. نحاول جوست انه نحيلهم لي كوتي ونقيس دو فاصون لي باش يجوني دروا.
باش على فين يجينا ان اسبي، يعني يجينا الشكل تاعو شباب irrégulier. هادو اللي نحوم لي كوتي ما نرموهمش، يعني نديروهم في حاجه صغيره نقدروا نستعملوهم اذا حبينا نديرو ان تيراميسو اون فيرين. فوالا نقارديوهم بجيه ونكملوا نقطعوا لي بسكوي تاعنا. انا هادو التيراميسو حيجي فيه دي زيتاج، دونك ياخذنا ابوبري 24 بودوار على حسب يعني لو مول اللي نستعملوه. نقيس باش نعرف. فوالا حتى وين نكملوا لا كونتيتي اللي نسحقوها دو بودوار. يعني هاد لي بودوار متواجدين في لو كوميرس، ان شاء الله عاد مقبل نشوفوا طريقه التحضير تاعهم باش اللي يحب يديرهم في الدار. سورتو لي زونفون، هاد لو تيراميسو سي ان ديسير اللي يحب محبوب يعني بزاف من لي زونفون. نزيد هاد لي 4 لا كونتيتي تكفيني. فوالا فوالا دونك نبداو لو دريساج تاع لو تيراميسو تاعنا. قلت عندنا قهوه طيبناها وخليناها تبرد، و لو كاكاو. ناخدو لو مول تاعنا نحطوه وندو، يعني راح ندخل لي بسكوي تاعي داخل القهوه، يعني نرمدهم بطريقه ما في القهوه، من بعد نحطها في الطبسي يعني يكون فاطح باش تجينا سهله. فوالا ونجي ناخذ لي بودوار تاعي، يعني ندورهم دو فوا في القهوه. بسم الله. فوالا بهاد لا فاصون، ونديروا لا بارتي اللي فيها السكر للفوق، لانه ديك لا بارتي تجي شويه يابسه على التحتانيه، باش هكذا كي نديروا لها لا كريم تشرب. قدام وحده. شوف ابوبري هادي، يعني لي بسكوي كي ياخدو ما غير يتشمخو يولو طرايه، دونك نقدروا نتحكموا فيهم بسهوله. نزيدو لا دوزيام رونجي، اذا كانت كبيره قطعوها ابوبري، انه هذا حيكون الوسطاني ما يبانش، يعني راح يكون فيه كاع لا كريم. فوالا كملنا لا بروميير كوش تاع لو بسكوي. دوك نجي ناخذ لو كاكاو تاعي صفايه، نجيبو مغرفه باش نسهلو على روحنا الخدمه،
وناخذ الكاكاو ونجي نسبودري الكاكاو فوق لي بسكويت تاعي اللي كنت غطستهم في القهوه. فوالا بسم الله، ونجو نسبودريو لو كاكاو فوق لي بسكويت تاعنا، ونخرجوا لا كريم تاعنا اللي حطيناها في لو فريغو. ونجو نديرو اون كوش تاع لا كريم. دونك درنا لا بروميير ايتاب اللي هي لي بسكوي غطسناهم في القهوه وستفناهم، سبودرينا من فوقهم الكاكاو، من بعد نديرو اون كوش تاع لا كريم تاعنا. نحاولوا يعني نمشوها كاع لي كوتي، ونعاودو لا ميم شوز مع لي بسكوي اللي قعدوا لنا، يعني ندخلوهم في القهوه ونحطوهم. يعني ولو تيراميسو انا درتو بالقهوه، يعني هو الاصيل يجي بالقهوه، لكن اللي ما يحبش ذوق القهوه يقدر يدير اوليو ما درنا هكا يعني غطسنا لي بسكويت تاعنا داخل القهوه، يقدر يدير ان جو دو فروي enfin ان كولي دو فروي ولا لو تيراميسو يقدر يجينا او فروي ولا او كافي. نحطو لا دوزيام كيكون هكذا في الوسط خاصنا عفوا نقدروا نزيدوا لي شوت هذوك، حيت قلت ومن بعد كي يتشمخ بلا كريم راح يذوب لنا. نزيد الوغ نزيد لي بسكوي اللي قعدوا لي، باش نقدر نكمل لو دوزيام ايتاج. فوالا ابوبخي برك هكذا. فوالا ونكمل حتى وين تتغطى لي كاع لا كريم. نكملو لو ديرنيي بودوار. فوالا نكملو لا ميم شوز، يعني نزيدو نسبودرو فوقو لو كاكاو حتى وين يتغطى لنا كاع لو بسكوي تاعنا. علاش نديرو هاد لي زيتاب؟ باش مور ما نقطعوه لو تيراميسو تاعنا يجينا هذاك المزيج تاع الالوان، يعني لو كلير تاع لا كريم ولو فونسي تاع لو كاكاو. فوالا ونزيد اون كوش تاع لا كريم. ميم شوز، يعني نطاليوها في كاع لي كوتي. نحاولوا انه نليسيوها اون سباتول
نحاولوا وين ما كاش يعني نمشيوها لو سوربلو نمسحوه. نمسحو لي باروا تاع لو مول تاعنا. يعني سي تو طافي نورمال يطير لنا هكا لو كاكاو. دونك حنا نحاولوا يعني on va pas le présenter في هاد لاسيت. فوالا دوك واش حنديرو ندخلو لو تيراميسو تاعنا هكذا بلا ما نضيفو له اون كوش تاع الكاكاو لو فريغو. يعني لو تيراميسو هذا لازم يبات ليله كامله في لو فريغو. اللي ما عندوش الوقت يقدر يخليه مينيموم يعني 4 ساعات. من بعد ما يشدش روحو يعني يسبودري له لو كاكاو. نحط لو تيراميسو تاعي في لو فريغو. يعني انا كنت حضرت من قبل ان تيراميسو وجدتو لا فاي. فوالا التيراميسو تاعنا بعد ما يبات يعني نجو ناخدو تو سامبلومون نحكمو هذاك لو مول تاعنا اللي درناه نشدوه من الجوانب ونجبدوه باش يتنحى. نقدروا دوك نعاود نسبودريو الكاكاو لانه الكاكاو تاعنا تيميديفيا. فوالا نشوفوا بلي هاوليك كيش يبانو لي بسكوي تاعنا من لو كوتي. دوك نجو نزيدو له اون كوش تاع الكاكاو. نجو نقدروا اذا حبيتوا تبريزونتيو لو تيراميسو تاعكم هكذا كبير. مثلا تقدروا ديروا هاد لو تيراميسو في اعياد الميلاد يعني il va remplacer le gâteau d'anniversaire يعني pour changer un peu. اذا حبيتوا ديروه اون بار انديفيدويل. ناخذو قلت لكم توجور كي تكون عندنا اون موس ولا يعني حاجه اللي كانت بات في لو فريغو ناخذو ان كوتو اللي ندخلوه في الماء دافي باش يجينا ساهل التقطاع تاع لو غاتو تاعنا. ونجي نقطع اون بار. بسم الله. Plus simplement du monde. Voilà. نقدروا نزينوا لو تيراميسو تاعنا اذا حبينا يعني هو نقدروا نخلوه هكذا هو الشكل يعني الاصلي هكذا سامبل جوست بالكاكاو. لكن اذا حبينا يعني نديروا له اون توش دو كولور نقدروا نديروا الموسم يعني راه تاع لا فريز نقدروا نديروا اون فريز باغ اكزومبل جوست هكا سور لو دوسو ما نكتروش يعني باش il garde son charme. الوصفه تاعنا يعني الي اونفان بريت. نتمنى انه الوصفه نالت اعجابكم. ان شاء الله تجربوها في بيوتكم وتنجحوا فيها. نتمنى انه كنا خفاف عليكم. ما بقى لي غير نقول لكم بقوا اوفياء دائما لقناتكم بنا تيفي. نتلاقاو في عدد مقبل. من هذاك الوقت هلاو بزاف في رواحكم. سلام.